شلون عابس من يقول حب الحسين اجنني، احنا حب الحسين ان شاء الله يجننا. الله يخليك، رحم الله والديك واجركم ان شاء الله للجميع ان شاء الله. خدمة ابو عبد الله ما تنوصف، ما تنوصف. شو اقول لك فيها يعني؟ لو درجه الحرارة 60 توصل احنا نوقف على التنور ونخبز. يعني لو 100 توصل درجه الحرارة احنا نوقف على التنور ونخبز. الحمد لله والشكر له. جابرك. خدمة ابو عبد الله هاي عيني وعلى راسي، زين اخدم مثلا السيدة زينب، احنا ما نمثله بذرة من عتها بهالحر هذا تمشي سبايا ويا السبايا السيدة زينب. الحمد لله والشكر، هاي كلها ما تسوي ذرة من السيدة زينب وتعب السيدة زينب. ايش تنتظري من هذا الخدمة؟ شو انتظر من عتها؟ انا اريد افتهم بس اريد اسمع. شو اقول لك؟ ما شو اقول لك؟ شو انتظر من عتها؟ شو اريد اسولف ما اقدر. ليش حسر العبرة خنقتني. شو انت قاعدة تخدمي؟ تخدمي؟ لا والله مو خدمة، مو لأبو عبد الله هاي. ليش الدمعة؟ قليل هو يا ابو عبد الله الخدمة ابد. يقولون علينا مخابيل حايرين النهار كله طبخون. اي خلي يقولون مجنونين، مجنونين مخابيل. احنا بحب الحسين. اي بحب الحسين، مجنونين ومخابيل بحب الحسين ابو عبد الله. احنا انا كيف واحد يجي يحكي علينا؟ اي والله. ليش؟ فخر انه، فخر انه من يقول احنا مخابيل بحب الحسين. شلون عابس من يقول حب الحسين اجنني، احنا حب الحسين ان شاء الله يجننا ان شاء الله. بخدمة ابو عبد الله ان شاء الله نجن. الله يتقبل. رحم الله والديك، الله يخليك، رحم الله والديك، الله يخليك.